أميمة، هاد النهار غدوش يا جميلة؟ أميمة، غدوش هاد النهار؟ ايوا نشوفوا السي محمد فاش راه مبرزطنا. ها انتم اخوتي العزاز، شوفوا السي محمد فاش قال لك سيتفرج. شنو هو هذا السي محمد؟ زيد، ها وخوتو سميتهم؟ ولاد خوته. سميتهم؟ هشام ويوسف. جميلة راه كتشطب. زكريا. وانت دابا على قلت فين تجلس؟ علاش مقبز تما؟ كايناتي واش انت قرد؟ واش انت جوشه؟ ها حطوها لك في الارض. شوفوا انتم اخوتي، شوفوا فين جالس دابا حنايا هذاك. شوفوا فين عندنا الدري فين جالس اذا. هذا نقول لك التلفازه هنا، شوف. السلام، دابا كما كتشوفوا الاصدقاء، عند الفروق. اذا دابا انت وليتي بيبيه. وانت كترعب. ها دابا الاجواء ديال الرومانسية. قال لك السي محمد. انا عندي شي طبيلات هنا زويونين ونخيط شي جوج سديدات عجبوني. تما ما تنظنش تجيك تما. لا، مالك؟ هذه هي هنا والبريزه هو. غتجي تما قريبه عاوتاني شوية الارض. ولكن عاوتاني تما كاين، راه ما سمعتيش كيقول لك راه في السقف. يلا المهم ان شاء الله فيما كان. المهم هنا كاع تجي هوك هوك، ها راه وقفه وزايد صافي باش غتجي en face مع هنا، مع هو تهرست الطابله اللي كيكون عليه، كيكون هنا فوق الدار. الطبلة ديالو تهرست. كيف الناس ديالك. يلا ها انت. وسمحوا. جميلة حيدت. الارض بجد، انا ندور لك. جميلة حيدت هذوك اللهم شحال تصبنهم ان شاء الله دوك الطلامط ديال هاد الجهة هذه كلها، وحنا غير ملبقين دابا الوقت وصافي، بما يسهل الله ان شاء الله نديرو بوينجات ونديرو شحال من هي حاجة مازال تابعه. ان شاء الله. وراكم عارفين الدويره ملي كتحل فمها ضروري من. نتمنى من الله اخوتي العزاز تعاونوا معنا ان شاء الله غير ب les likes وبالمتابعه ديالكم، وان شاء الله اي حاجة غنوصلوا لها ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى وبالمساعده ديالكم، وبلا المساعدة ديالكم راه ما كاينه حتى شي حاجة. كي درتو لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وفي صحة جيدة ان شاء الله. ودابا خياتي عزاز، جميلة خمرت ويرتها، خرجت الشطيبه من البوي ديالها، من الصالون، من هنايا. ايوب خلاص هو اللي في الصالون، حنا كنتعاونوا انا وياه، وانا خممت هنايا وحيدت هاد الليمطات، حيدتهم. حنا كنتعاونوا، نتمنى من خوتي العزاز يتعاونوا معنا حتى هما ان شاء الله بال partage، ب les لايكات ديالكم و like و commentaire فضلا ولا اي حاجة ان شاء الله غنقدروا نوصلوا لها بالمساعده ديالكم. عزاز، وما تدوزوش اختكم جميلة وخوكم ايوب، الله يجعل ربي يوقف معكم في الدنيا وفي الاخره. امين. ودابا خياتي العزاز، هذا النهار اميمة راه عندها الحمام يا اختي. اليوم غتضربي لها التحميمه. عندنا اميمة عندها. ان شاء الله غتحمم اليوم ان شاء الله، وفي هذه السيمانة ان شاء الله تدوش لها. ودابا ان شاء الله غادي تدوش، وكنوعدكم خوتي العزاز ان شاء الله يا ربي في هاد السيمانة غادي تشوفوها عما قريب ان شاء الله يا نقول ربي. لهم عنا قريب، ولكن ما نقول حاليا، تنقول لك يعني ما نعطيهمش، نقول لهم قريبا. ان شاء الله يا ربي. وانتظرونا خياتي العزاز عليهم. لحقاش شحال ديال الاخوات حنا راه حتى هي بنتكم، شحال ديال الاخوات كيقول لك بغينا نشوفوا اميمة ان شاء الله. صاحبتهم. وما كبر وغتولي حتى هي بحق غتكون من عزة على اليوتيوب. ياك؟ خلي غير هاد الوجه هذا يصورني. لا حتى هي ولا ما اليوتيوب شنو فيه؟ لما بنادم الانسان كيدير شي حاجة ما كيصور داك الشيء اللي كيعيشو مع وليداتو كيصور. لا. راه الناس واصلين وكيصوروا فيديوهات في اليوتيوب. عرفنا الناس اللي دايرين بين البان. وعندهم اليوتيوب، اليوتيوب راه ماشي، اليوتيوب ماشي عيب. بنات اليوم ما كيبغيوش هادشي اليوتيوب. والمهم خليها هي تقرر في حياتها. المشاهدين غنوريوها لهم، ماشي ما غنوريوها لهم، ولكن بالنسبة للتصوير غتكون هي ما واخا نوريوها لهم ما تبقاش تصور، يعني غتبقى جانب، ومنين غتكبر هي غتقرر. ان شاء الله بحول الله. دابا يلاه وجدي لها الحمام ديالها ان شاء الله. في اليوتيوب تولي جاية تعجن وطيب. لا لا، بغيت نقرا. ايوا غتقرا ان شاء الله، ضروري من القرايه، القراية والعوين. خصها تمشي تقرا وتولي شي طباخه ولا شي دكتورة ولا شي. داك الشيء ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى، ونتمنى من الله غير خير، وكل واحد يشوف وليداتو كيف باغي في حياته. هادشي اللي كاين خير. وغادي تبقاو معنا ان شاء الله. ان شاء الله غادي نبداو وغنطلقوا. فين هي بعدا ديك العزبه؟ فين هي؟ فين هي؟ كتلعب. شوفوا انت راه باغا تنوض تحبو. اميمه. اميمة غدوش اليوم. هي هاي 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 عندها الدوش يا لالا. انت شي قولوا لها خوتي المشاهدين، كي جاتني هذيك التوالي صيفطت لها ديك الاخت، الله يجعل ربي يصيفط لها الرزق والصحيحه والتيسير ويشد لها في وليداتها يا ربي ومولا دارها. الجبادور. هي. الجبادور. راني ما شاركتها معاكم. بيجامة الجبادور، بيجامة دابا هذيك واش نقول لها؟ عرفتي بعدا. نقول لها بيجامة ولا شنو نقول لها جميلة؟ عرفت انا شنو هي، عرفت هي شنو كتقول لها. هذيك راه عرفتي شنو هي جميلة هذيك؟ السروال ديالها. هذيك راه la robe. الجلابه كانت تتهالي في انت السروال. باغي تدوش. جاية شو جاية زعما شي حاجه، جاية بحال ايه بحال شكل الجلابه هذيك، تقدري تا ديال الخروج، هذيك تا ديال الخروج هكا. الجلابه ما عندهاش قوة. واخا قلت لك زعما تا ديال الخروج. لا، هما ما يقولوا لي في التعاليق شنو هي. هاتو وريهم من تحت. راه كي الجبادور بسروالها. دايرة كي الجبادور، الصراحة عجبتني، وحتى اللون اللي جاي لي على قلبي. حتى اللون كيشوف. حياتي اساس غادي تتحمل. شوفي ها انتي. ومايمه. شوفي فين وصلت، قلبت عاوتاني وصلت. أقرأ الحوايج. عبقي الحوايج غادي تلبسيهم الخايبين. وهذا خياتي هذا عينا سي محمد، عين لها على الفوطه ديالها، شوف انت. هذا شامبون، هذا بين دوش، يلا سير تنديرو كده. أنا نشوف. سير تفيها البوطه، تفيها البوطه وغير بلاتي. شوفي شوفي شحال ديال الماء اللي استهلكت لك اميمة هنايا في هاد البانيو. ها انتم اخوتي العزاز، شوفي البانيو كي ولا بالوسوخات. الصحة والصحة والصحة والصحة. ها انتم، هي اميمة دوشت دابا وجميلة غتلبس لها الحويجات ديالها. عرفتوا دابا راه ملي كانت مسكينه مريضه، دابا شي شوية الحمد لله. ايوا قالت جميلة تدوش لها، ايوا دارت لها bain douche، دارت لها شابان. ايوا هانتي صاغا شي نعيسه دابا. هذا معايا خفاف عليها وغتنعس. لا، نسيت. ها هي اميمة دابا تبارك الله، ها هاي دوشت. دوشت، دابا خصها غير شي نعسه. دابا راه شي تضربها بنعسة، ياك؟ ما طلع هذا بالناس الأول. ايوا هنا تخرج تلعب، حتى انت خصك تدوش. واي شي دوش. حتى هو غيدوش، ياه. ونضربو نسا. ايوا واش غدير؟ غندوش لك وغنبدل لك وغنعسك ديالك. انت في ظهري ونوقع لك نيني مومو. غتقمطك وتنعسك غدير لك النهاية. دير لي العالم، والله لا نعستهم. غدير لك العالم وما غتنعش. لبسها الصحيفة انت، لبسها ولا كتولي تنصحي. ايوا دابا هي راه غنبقاو كتخصها. مقاتلين هي معاك هاد النهار. دابا هي راه فرحانه، راه دوشت كاع ماشياش. شنو هذاك اللي كتلبسيها، salopette ولا شنو؟ كسوة. آه. هذا فيه الصح. سيوا هي من الطبيعة تلبس من فوق وتهبط، وانا مشيت. انت هي مشيتي. انا اختصرت لها. انت قلبتي لها الايام. انت ولا هادي طيابة ما ولاش بنت. مازال شوية كبيرة عليها وانما مزيان هذاك الجهد. ايوا هكا خصها تجي واحد الركبة احسن. ياك هذاك الجهد. شي كتشوف؟ اش كتشوف سي محمد؟ خوها. راه كتسمعو كيهضر، كتسمعو كيهضر. راه دابا مشطي لها جميلة وقاديها ونعسيها. ديك واش ما دارت فيه حتى حاجة وعليه هنا تنولي نديرو. صافي. وقال ما اسقاطات راه يبردو. ها كيبردوا له دوك الساقط، كون رديتيه لها بعدا هو. وصاغالو حوايج، حنا لبسناها كسوه جديدة وما نديروش له couche جديد. des couches. وحنا لبسناها كسوه جديدة و les couches نديروها. كتضحك oui، حنا الكسوة جديدة و les couches نوليو نردوها محلولين من الصفا. ها ها هو على يعجبها الحال. ايوا شكون اللي ما يعجبوش الحال؟ هي دوشت مع راسها ولا دايما تخفافو. هانتوما خوتي العزاز، دابا راه اميمة نهار دوشت نهار الجمعه. الله يخلينا ويخلي لكم وليداتكم وما عز عليكم، وجمعه مباركة لينا وليكم، وتبارك الله عليكم اخوتي، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد. انا ان شاء الله دابا غنمشيو ندوش هنايا، دوش سي محمد، ندوش انايا، راك ما عارف الجمعة الانسان كيدوش. ايوا تبارك الله عليكم وتحياتي كبيرة لكم، هنا خطيكم، الله يطول في عمركم، نتلاقاو في شي فيديو جديد. عادي منها ما تضحكيهاش. عارفه نايزك، عارفه نايزك. الصدق. باش يسمعوا اخوتي المشاهدين كتضحك. انتم اخياتي العزاز، شوفوا الكسيوه اللي لبستها، هذه ديال خوتها المشاهدين اللي صيفطوا لها. شوفوا خوتي العزاز الكسوة كي دايرة كتحمق. ها انتم ومع دابا خياتي العزاز، ولوين صيفي، ماشي زعما تقولوا لوين صيفي. ودابا دوشت لها وغادي نبدل لها ونمشط لها وندهن لها عضيماتها بواحد البوماده، ايوا غادي تضربها بواحد النعيسه. الله يخليكم وليداتكم، واللي ما عندوش وليدات الله يجعل ربي يعطيه وليدات ويعطيكم الذرية الصالحة يا ربي وينوركم. وجمعه مباركة والصحيحه والسلامه، الله يجعل ربي يشد في صحيحتكم ووليداتكم. اختكم جميلة هي راه فرحانه، هادشي اللي صيفطت لها اختها فاطمه، ال gourmette والخاتم والكسوة كانت لواحد الاخت منين ولات. الله يصيفط لها الرزق والتيسير في هاد العواشر ويخلي لها وليداتها ومولا دارها، الله يجعل ربي ينورها ويحفظها. والاخت فاطمة هي الله يرحم لها خيتها ويخليها صحيحتها يا ربي. وتحياتي للمشاهدين ديالنا كاملين، والاخت منى الكسيوه اميمة هي، وتحياتي كاع اللي تفكرونا وصيفطوا لنا الهديات، تحياتي ليهم من هذا الفيديو هذا. واي حاجة خياتي عزاز كنلبسوها واي حاجة كنهزوها ونخدموا بيها كنتفكروا خوتنا المشاهدين اللي كيبغيونا ويحبونا، الله يجعل ربي يخليهم صحيحتهم وما عز عليهم وينورهم، والله يجعل ربي يزيدكم نور في نور. وكنتمنى اختكم جميلة تقبلوا من هذا الفيديو ديال اليوم، روتين بسيط عادي خياتي العزاز في دويرتها، وكنتمنىكم تقبلوا علينا خياتي العزاز. وان شاء الله من هنا الفوق كاينين بزاف المفاجآت وبزاف ديال الفيديوهات زوينين غادي يعجبوكم، وحنا من هنا الفوق ان شاء الله غادي نديرو غير اللي يعجبكم. الله يجعل ربي ينوركم ويحفظكم. ودابا ان شاء الله الا قسم الله كتاب غادي نبداو في الروتينات الزوينين. الله يجعل ربي يزين ايامكم ويخلي لكم معز عليكم وليداتكم وصحيحتكم يا ربي، ويعطيكم نور في نور. الله يجعل ربي يسهل عليكم ويسهل على خوتنا المشاهدين كاملين. الله يجعل ربي يفرحكم كي كتفرحونا ويسعدكم حتى نتوما بوليداتكم. وسمحوا لي حضرت بزاف خياتي العزاز. حتى بانت لينا هي خارجه وتبان لي الكباره ديال الدخان طالعه مع شكون اللي عندي في الفران. دابا عندي خوتي معايا. شوف دابا خصك على ديري لنا فران ديال بوجن بيكون حادر. دابا العيد هو هذا، دابا نجيبو التبن. وتا يجي العيد هو عاد يجيبنا التبن. وانا قلت خلينا نجمع شوية ديال الخش وندرسوه وديك الساعة ما نديروش حنا هذا. دابا هذا غتجيب لك الحطب. امك راني حصلتها كتخبز. صباح الخير. قلت له امك راني حصل، لا لا ما شافتنيش. درتي نضاضر وقال لا لا مابقاوش كيبينوا لك. ما كيبينوش مزيان وما وعينيا تيصاوبوا. هما كيما درتيش هذوك الاخرين دوك الصغيورين. هرست لي واحد ديك ديالهم اللي كتدخل في خرج الدخان وقال مع الجناب، حيت ما باش نحنكو انا ندير الاخر مع نحنكو ما يحنكني. غنواطي ديك القدم راها ايو تما، ونديرو مع جنب الحيط وندير حديه كانون. ها قال تحت ايوب لا وتو تحت الشمس. طيب وديري الهي بداك القنت الهي. ايوا علاش نزيد انا عاد نحشيه تما مقعد قاله. يا لا الويله حتى الفران هذه. الناموس ما كيخليكش تخرج. دابا الناموس كيصبح داير لك هويسه. اسمها جميلة. فين كنصوركم؟ دابا امي راه كتخبز باش تعطينا خبيز سخونة باش تحية لوليداتي العزاز. وهي لا عطاك الخبز. عليكم بخير هانيه صحيحه، وكنتمناوكم تكونوا على خير وبخير وصحيحه جيدة، ولا خطاكم علينا العزاز الغاليين. وشكرا لكم الحباب. راني كنخبز ولا يمكن هاد الفران نخصو نوليو نعاودو ان شاء الله ونديرو شي فران. ويا انا راني ما صغنا صحابك شفنا حنا شي دخان شفنا والو. وقالوا الجميلة ديري الفران الشامل. ولا دابا تشمي الريحة ديال الدخان وتخرجي كتسوقي تقولي شكون كتخرج هنايا. ولا تخرج راني خارجه طليت من تحت. جا عندي سي محمد قاني، ما قال لك سي محمد جا ما عندي. قالناش. سلم عليا في الباب. وكان ما خرجت، والله ما نشوف شي دخان، ني خرجت لقيت الدخان طالع. كنقول فيها لا من عجنتيها، وكنقول فيها لا وكان طلعت هي تجيب. قلتيني شعلتولك، قلت لك لا لا، تا خرجت برا وبالي الدخان، قلت له ايوب سبق سبق، وقال العشيه شعلتنا فيها العافيه. ايوب دازوني طاير. شوف واش غنقول لك، ما ديريش فران هنا حتى هاد العشاء، نقولها لك. ما صالحش، ما صالحش فران. شوف شي الحايبه.